كلمات وأداء ماجد بن سعود الجابري. قال تكفى وتكفى، قالها يستعين. في ضحى العيد يلقاهم، في ضحى العيد ينخاهم، يريد السلام. قال تكفى وتكفى، قالها يستعين. في ضحى العيد ينخاهم، يريد السلام. قال تكفى ولكن يا سعد ما يلين، قلبك اللي قسى ما فات فيها الكلام. والمصيبة عيال العم له جاهزين، في ضحى العيد ضحوا به عيال العمام. من شافهم يبكي عليهم حزين، غرروهم مجوس الفرس والله حرام. غرروهم وهم مضعاف عقل ودين، حتى الأعمار كانت دون 20 عام. لعنة الله على داعش ودينه لعين، مختبي في عرين غارق بالمنام. جند عيالنا ظلما وزور مبين، لين صارت عقول صغارنا في ظلام. داعشي مجوسي روع الآمنين، وده يفكك الوحدة بنشر الخصام. لكن العلم يا داعش معاها اليقين، حنا دون الوطن والدين ندحم دحام. ربي يحفظ بلاد الدين يقولوا أمين، الحفيظ اللي عينه دايما ما تنام، الحفيظ اللي عينه دايما ما تنام.